تخيلته بأنه ليس شيء وأعطيته ما لا يحق له أن يعطى. فهمت؟ فعليك كيف أن تكون صاحب معرفة؟ أن تجمع بينهما. المعرفة ليست زهد حتى تفتح عقلك. المعرفة ليست زهد، ليست خرقة، وليست اعتكاف واعتزال عن الدنيا. المعرفة ليست عبادة أن تقيم الليل كله وتصوم النهار كله، ليست هذه هي المعرفة. هذه تسمى هذا المقام يسمى زهد. لماذا؟ لأنه طلق الدنيا وزهد فيها، فالزاهد يسمى زاهد وليس عارف. والعابد يسمى عابد لأنه حتى مكث في عبادته سنين وثبت الله هذا المقام له نسميه عابد. ولكن العارف ربما يؤدي الفرائض فقط وتجد له معرفة وحقيقة. هذا هو. إذن ما أنت أتيت من أجله، فإذا أتيت من أجل الزهد سيعود الزهد بالنسبة لك حجاب، إحالة بينك وبين معرفة المولى، وستبقى أنت في خرقتك وسبحتك ما دمت حيا. هنا كم اشتغلت بالأصول؟ تجد اشتغلت أصلين، اشتغلت أصل الذي هو الخرقة، واشتغلت أصل الذي هو السبحة. هل هنا أنكر على الخرقة والسبحة؟ لا، هي عليك أن تتخذها وسيلة، لأن فيك مرض يسمى حب الدنيا. هذا هو. فأنت عندما تلبسها حتى تعتزل وتخرج وتطهر من نفسك ومن قلبك وعقلك هذا الميلان إلى الأدنى، لأنك تريد الأعلى والأرقى، فتريد كأنك تحيي سنة طبعا افتقدناها، وأول من فعلها هو آدم عليه الصلاة والسلام. كأنك تريد أن تعيش مرحلة آدم عليه الصلاة والسلام عندما نزل من السماء إلى الأرض فرأى سوءته فتأسف على هذا الفعل لأنه أسرف على نفسه وأكل من الشجرة. هل أنت أكلت من الشجرة؟ نعم، وأستسمح أني أسير معكم في هذا المجلى، ولا أما تريدون أن نغير السؤال إلى سؤال آخر، مرحبا وسهلا. إذن أنت صعدت مثلا إلى مقام الذي وتخلقت به، وهو مقام آدم عليه الصلاة والسلام الذي لبس هذه الخرقة ونزل بها لأنه أكل من الشجرة. فممكن أن تحلل الأمر والفكر وتقول أنا لم أفعل هذه الخطيئة، بل فعلتها. ما فعلها آدم إلا لفعلك أنت بها، هو ينسخ لك الأمر. ما هي أكلك لهذه الشجرة التي قمت بها؟ ما أنت أكلت مال اليتيم. أنا لا أكلت مال اليتيم. ما هو اليتيم؟ هذا هو. ألم يجدك يتيما فآوى. لمن المشار هنا في الكلام؟ لرسول الله عليه الصلاة والسلام. وما هو مال اليتيم؟ ملكه. فهمت؟ المال هو ما يمتلكه الشخص، وأنت أكلت إرثه، أكلت ملكه. هذا هو. ما هو الملك الذي تركه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أليست هي سنته؟ إذن هذه السنة التي هي القول والفعل والتقرير، ألم تأكل منها بهواك؟ أليس هناك أمور في السنة حث عليك النبي عليه الصلاة والسلام بعدم فعلها وفعلتها؟ أليس هناك أمور قال لك النبي عليه الصلاة والسلام افعلها ولم تفعلها؟ هناك أمور قررها النبي عليه الصلاة والسلام وأنت ضربتها في عرض الحائط؟ إذن هنا ماذا فعلت؟ أكلت من شجرة أم لم تأكل من شجرة؟ هذا هو الذي سبب لك إظهار صورتك الجسمانية، فرأيت جسمك. يعني جسمك هو أصلا ماذا؟ هو هذا الجسم الذي تراه في بداية السلوك وليس في وسط السلوك ونهايته. في وسط السلوك ونهايته هو مفخرة لك، هو لوح محفوظ بحفظ الباري سبحانه. ولكن الآن في البداية ما هو؟ هو معصية. فهم؟ هو معصية. هو رؤيتك لجسدك ورؤيتك لنفسك هي كارثة بالنسبة لك. يعني عليك أن تبحث أن تغيب عن هذه الصورة ولا تبقى مقيدا بهذا الجسم وبهذه الصورة. كيف؟ ما هو الحل؟ ما أنا علي أن أعود إلى أثر أبي في الصورة.
ما آدم أبي في الصورة، وهو البدء في الصورة بالنسبة لي، لأنه هو أول الأنبياء، هو النبي عليه الصلاة والسلام، المصطفى عليه الصلاة والسلام. ولكن قبل أن يكون آدم صورة، وأول الأنبياء في الأدميين وفي الصوريين وفي الأثريين هو تجده سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام. إذن أعود، أنا أبحث عن الصورة الآن، ولست أبحث عن الروح حتى أعود إلى المصطفى عليه الصلاة والسلام، لأن أصل المصطفى عليه الصلاة والسلام ضيعت علاقتي معه بحكم أكلت من مالي، أكلت ماله، هذا هو، أكلت ما أعطى، يعني لم آتي بهذا الأكل ولم آتي بهذه الاتباع على ما أوجب لي. النبي عليه الصلاة والسلام يقول الله المعطي وأنا القاسم، أنت أكلت قسمة غيرك، لم تأكل قسمتك فقط. إذا الآن ماذا علي أن أفعل؟ أقوم بدراسة لنفسي حتى أحاول أن أغيب هذه المعصية التي هي معصيتي أنا، لم يشاركني فيها أحد، بل أنا ومن معي آخر، أنا والطاغوت هو الذي سبب لي في هذا وسوسة. يعني ما دمت سأعود بهذه المعصية لنفسي وللشيطان، يعني حررت نفسي من باقي الصور، ولم أعد ألقي ذنبي على غيري، لم أقل أبي أو أمي أو أخي أو صديقي أو زوجتي أو ابني أو لا، هذه حالتي أنا. فهل أول شيء يتعلمه المريد كيف يتخلى عن كل من حوله ويبقى في مشاورة نفسه التي أسرف بها، اعتراف جزمي بأني أنا أسرفت على نفسي ولم يسبب لي هذا الإسراف أحدا كيفما كان. لا ألقيه على غيري، لا ألقيه على المجتمع، لا ألقيه على الوضع الذي أعيش فيه، لا ألقيه حتى ولو كنت في بلد فيه حرب، لا ألقيه على نهج سياسي بأني سبب هذا الحرب وسبب لي. لا لا لا، أنت جسمانك من شعرك إلى قدمك، وتضف معك حتى تستريح. هذه الإضافة من أجل الراحة فقط، تضيفها بأنه قرينك. هذا القرين كأنه رداء، يعني أو قطعة قماش تمسح فيها الخطايا، تقول أنا لم أفعل شيء، هو الذي سبب لي وأثر علي فأوقعني في الخطأ، حتى تعطي لها همة ونفس من أجل العبادة ومن أجل الاجتهاد. أما هي في الحقيقة ليس هو أنت، يعني أنت الذي كانت فيك كلمة أنا، فعليك أن تزيل كلمة أنا. فكيف إزالة أنا؟ ليس إزالة أنا هي إزالة الألف والنون فقط، هي إزالة جسدك كليا. فإذا قتلت نفسا فكأنما قتلت الناس جميعا، فعليك بقتل نفسك. إذا قتلت نفسك خلاص انتهى كل شيء، وانتهت الناس، وحررت نفسك من هذا الأمر. حلاوة في هذا المجد، هذا هو الذي يتذوقه الصوفي في بداية سير عندما يكون أرضي، فتجده يتغنى ويمشي على الأقدام سياح. انظر، يعود يشتغل بالأصول كلها بدون أن يشعر، يأتيه الأصول السبع تأتيه سريان في قلبه بدون أن يفرضها عليه الشيخ. يعيد هو يحب المراقعة. لماذا؟ لأنه لباس أبوه الأول. ما هو أخذ؟ طبعا أخذ أوراق الأشجار، هذا هو، أخذ هذه الأوراق. يعني ما معنى ورق الشجر؟ يعني ورق الشجرة. ما معنى ورق الشجرة؟ ما هو أكل من الشجرة ثم صار يأخذ ورق الشجرة يستتر ما أظهرت له أكله من هذه الشجرة.